Berşa hêkê em vê kombîne ji ber rojekî bi nirx e, roja damezrandina, salvegera damezrandina KJK'ê, Komelên Jinên Kurdistan. Em dest pêkê bi çepkekî germ em vê rojê pîroz dikin. طبعا بالبداية بنرحب كل الرفيقات الموجودات هون اجتماعنا اليوم لحتى نستذكر اليوم المقدس نحن بنسميه يوم تأسيس منظومة المرأة الكردستانية. فبنرجع مرة ثانية كمان بنقول إن شاء الله السنة الجاي النجاحات للنصر. سنة عن سنة عم نكبر أكثر. اليوم الذكرى 19 لتأسيس منظومة المرأة الكردستانية. فبنرحب كل الرفيقات، نتمنى اليوم يكون هذا الاستذكار لحتى نقدر نعطي معنى لهذا اليوم، نتعرف على معنى هذا اليوم بشكل أكبر.